شكد تتوقع درجتك مال final؟ والله 10، كل شيء ما كاتب. ابد؟ ابد. خاطري كلمة ودي اقولها بس. شكد تتوقع درجتك بال final؟ يا final؟ علم ايش تبغى توصل له؟ قل لي ايش تبغى توصل له؟ شكد تتوقع درجتك بال final؟ لو 100 لو هي بالتسعينات 100. شكد تتوقع درجتك مال final؟ 100، اذا مو 100 بعد ما ادرس، ابطل من السادس. شكد تتوقع درجتك مال final؟ يعني 50 قد النجاح بس لما مجاوب. تحكي هيك بطرف لساني، طرف لساني. شكد تتوقع درجتك مال final؟ يعني 75، ما مجاوب. منا لهنا ما صدق بعد بيك، منا لهنا. شكد تتوقع درجتك مال ثلاثينات، اربعينات. لك تعال، لك تعال، لك واجيني.